بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يا رب، يا الله يا حسيب، يا الله يا حسيب، يا الله يا قريب، يا الله يا مجيب، يا الله يا حكيم، يا الله يا حليم. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم، بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا باسط يا كريم بحق بسم الله الرحمن الرحيم، بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا مغني، بجاه بسم الله الرحمن الرحيم، بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحيم يا كريم، بسر بسم الله الرحمن الرحيم، بصفة بسم الله الرحمن الرحيم. يا قريب يا عجيب بذات بسم الله الرحمن الرحيم، بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا برهان يا سلطان، بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعجيل ما. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء، تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا رب يا رب يا رب، يا الله يا حسيب، يا الله يا حسيب، يا الله يا قريب، يا الله يا مجيب، يا الله يا حكيم، يا الله يا حليم. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم، بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا باسط يا كريم بحق بسم الله الرحمن الرحيم، بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا مغني، بجاه بسم الله الرحمن الرحيم، بنور بسم الله الرحمن الرحيم.
يا رحيم يا كريم بسر بسم الله الرحمن الرحيم بصفة بسم الله الرحمن الرحيم يا قريب يا عجيب بذات بسم الله الرحمن الرحيم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا برهان يا سلطان بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا رب يا رب يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حكيم يا الله يا حليم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم بنور بسم الله الرحمن الرحيم يا باسط يا كريم بحق بسم الله الرحمن الرحيم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم يا غني يا مغني بجاه بسم الله الرحمن الرحيم بنور بسم الله الرحمن الرحيم يا رحيم يا كريم بسر بسم الله الرحمن الرحيم بصفة بسم الله الرحمن الرحيم يا قريب يا عجيب بذات بسم الله الرحمن الرحيم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا برهان يا سلطان بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين